اليوم عزيزي المشاهد في هذه الحلقة غادي نتكلموا على واحد المنطقة اللي هي صحراءنا المغربية. غنتعرفوا على كل شيء من ناحية المدن الكبرى وكذلك المدن المجاورة ديالها والتطورات ديالها تاريخيا لحد الان. donc غادي نشوفوا هادشي كامل من الاخر. عزيزي المشاهد، الصحراء المغربية واللي كانت قديما عبارة عن الرمال فقط، وفيها قوافل تجارية اللي كانت كتمر باش تقلب على الحرير والذهب، واللي كانت كتمشي حتى لبلاد السودان. هاد القوافل التجارية اللي كانت قبل الاستكشافات الجغرافية، لأنه البرتغال اللي احتلوا عدة من المناطق الصحراوية باش يقدروا يمشيو بلاد السودان. أما الآن في المناطق الصحراوية فهي كتعرف واحد التطور اللي هائل بزاف. كتشوف هاد الصور اللي كيبينوا ثلاثة من اكبر المدن اللي كاين في الاقاليم الجنوبية، اللي هي مدينة قلميم، مدينة ليون، ومدينة الداخلة. وكذلك هاد التصاور اللي هما بعض من صور المدن المجاورة كطنطان، طرفايه وبوجدور. متنساش تكتب لي عزيزي المشاهد تحت في الكومونتيرات واش عمرك زرتي شي مدينة من هاد المدن اللي ذكرنا. كان معكم الدنا، ما تنساش ديري واحد ال follow save و like. سلام.